السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الطالب عبد الله محمد رفيع الله صديقي بالصف الثاني المتوسط بمدرسة جابر بن عبد الله المتوسطة بالفوارة من دولة الهند. يسرني ويشرفني أن أهنئ المملكة العربية السعودية وعلى رأسها خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وسمو ولي العهد الأمين صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان حفظهم الله، والشعب السعودي وكل من يقيم على أرض الحرمين الشريفين بمناسبة الذكرى المجيدة من 92 لليوم الوطني لعام 1444 من الهجرة، ونحمد الله عز وجل على ما تنعم به المملكة العربية السعودية والمواطنين والمقيمين من نعمة الإسلام والأمن والأمان. ونحن الطلاب نشكر الله عز وجل ثم نشكر حكومة خادم الحرمين الشريفين ممثلة بوزارة التعليم والإدارة العامة للتعليم بمنطقة القصيم ومكتب التعليم بالفوارة، ونخص هنا مدرستنا الغالية وإدارتها ومعلميها على ما نلقاه من التربية والتعليم المتطور والمتقدم بكل ما يحتاجه الطالب. فشكرا مديرنا الفاضل وشكرا لجميع معلمينا وجزاكم الله عنا خير الجزاء. ونسأل الله عز وجل أن يحفظ لنا خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده الأمير وحكومتهم الرشيدة. كان معكم الطالب عبد الله محمد رفيع الله صديقي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.